تحية، رانا نتكلموا على القدرة الشرائية بين الجزائر واسبانيا، واليوم غادي نقولوا ونشوفوا 20 اورو شي تجيب لي في فالونس في اسبانيا. اي تبع معايا، تجيب لي اولا salade de fruits de mer، تجيب لي ثلاث خبزات pain complet، مستمر، تجيب لي كاليطا بان قهوة صباح، تجيب لي تقريبا 2 كيلو تاع موز، تجيب لي اكيد تفاح. التفاح شحال الميزان؟ 1 كيلو 500 تقريبا. تجيب لي jus 100% naturel. تجيب لي خويا باش نفوت السهرة noix cajou. تجيب لي 6 قرع ماء، اللي ما يبغيش يشرب الماء تاع السبالة هو normal. وتجيب لي خويا 6 تاع الياغورت بالقرفة naturel، حليب طبيعي ما شاء الله. ونزيد نقلش روحي بوحدة شيكولا شابة ومليحة وفيها اللوز والحليب، والشابة كاع مازال فيها الفطور اللي راه ولا صوني عليه، الفطور اللي راه في ال micro-ondes، اللي هي اومليت اخويا بالفرماج بالبصله، قاضيه صوالحها تحميها برك. يا هل ترى هاد ال prix يعني جاب بزاف صوالح؟ حنا من نحسبوها ب le chiffre تاع la banque غادي نقولوا باللي راهي في 3200 دينار، وهذه في الحقيقة même pas 20، 18 500، 18 اورو 500. Est-ce que في الجزائر 3800 دينار تجيب لنا كاع هاد الصوالح ولا الحالة راهي غالية هنا؟ والسلام.